مرحبا بكم الناس الكل، كالعادة فيديو جديد باش نفسر لكم فيه السيت نتاعنا بونتو لا 6 دو سورتو بسيت جديد كيما شفنا الناس الكل كيما قاعدين تشوفوا الايامات هذوما. هبط السيت الجديد، سيت مزيان على الاخر، ديزاين جديد، جرافيك جديد، فما برشا حاجات كنتوا تسالوا عليها قبل وقلتوا راهي ناقصه موجوده في السيت الجديد. وان شاء الله كالعاده بونتو لا 6 دو ديما يتطور وديما نلقاو الجديد، والحاجات اللي كانوا ناقصين تعاودوا تلقاوهم موجودين معنا في الايامات الجايه. دونك لهنا قدامنا السيت تقريبا من الفوق كالعاده بريسك ما تبدلش برشا حاجات، لكن هنا لاحظنا فما الكود ولا فما الكود اللي الناس الكل سالت قالت بعد ما نعمر ورقتي تضيع فاسيلمون. دونك ماذا بيا نلقى الكود، لان لقينا الكود، لان الديزاين شفنا لان نتاع لي جور تبدل، شفنا اللايف، شفنا البري ماتش، البطولات كيفاش ولات، الديزاين جلوبال نتاع السيت نتاعنا اليوم بونتو لا 6 دو تبدل، وان شاء الله مازال باش يتبدل حاجه باهيه، وان شاء الله باش تشوفوا حاجات باهيين وتطورات جديده. دونك لان بالنسبه للناس الجدد معنا اللي سمعوا بونتو لا 6 دو بلاد كامله تحكي على بونتو لا 6 دو، لكن ما يعرفوش كيفاش الانسكريبسيون وشكون وشنو السيت هذايا، شكون السيت هذايا، كيفاش يجموا يلعبوا، كيفاش يجموا يعملوا، كيفاش يجموا يخرجوا فلوسهم. دونك ان شاء الله في الفيديو هذايا ديسكريبسيون ظريفه باش نفسروا لهم كيفاش يجموا يلعبوا معنا وكيفاش يجموا يخرجوا فلوسهم. دونك نبداو مع الناس اللي ما عندهاش لي كونت، لان كيما نلاحظوا فما انغيسترومون، ننزلوا انغيسترومون لنا تطلع لنا الفورمولير اللي باش نعمروها ونلعبوا الكونت نتاعنا. دونك لنا نون دوتيليزاتور، اسم الكونت اللي نحبوه ولا اسم اللي احنا نصوروه نحطوا لنا مثلا محمد، اي عبد نحطوا محمد مثلا، نعطي الاسم العربي بار اكزومبل، اسم خيالي من راسي انا مثلا عطيته توا محمد العربي. شفنا لنا نون دوتيليزاتور، نجي لهنا نحط المود باس نتاعي، المود باس اللي انا نحب نستعمله، وبعد لين نعاود نكتب المود باس. رد بالنا ما نغلطوش الولاد كالعاده، مود باس ايدونتيك الفوق واللوطه يكون على القيله فيه 8 كاركترات وفيه رقم شيفر، ما ننساوش فما الشيفر راهو ما يتعداش المود باس. دونك لين نحطوا مود باسنا ولين نعاودوا المود باس، لين نحطوا ادريس ايميل، وماذا بيا ادريس ايميل تكون مستعمله ولا تكون موجوده، يعني ريال موجوده وعندنا المود باس نتاعها ونجموا ندخلوا لها. لين نعاودوا المود باس نتاعنا ونحضروا بالوقت، نعاودوا الايميل نتاعنا عفوا ونحضروا بالوقت الايميل، خاطر راني باش تجينا كونفيرماسيون عليها سور بلاس. لهنا نتعداو للكيستيون سكريت، نختاروا لهنا nom de jeune famille de votre mère, prénom de votre père, couleur préférée ou la favori, émission favorite, film préféré ou chanteur préféré. donc لهنا ماهمش برشا الاسئله او تبارك الله موجودين لهنا، تنجموا تختاروا منهم تحطوا لنا الريبونس لهنا، الريبونس نتاع السؤال هذاك، وتتذكر السؤال هذاك خاطر تستعملوا كل ما تصير لك مشكله. دوزيام بارتي في الفورمولير نعملوا ليدونتيفيكاسيون نتاعنا ريال، يعني اسمنا صحيح، لقبنا صحيح، دات نيسونس لهنا عندنا بالطبيعه الكالندريه ونختاروا دات نيسونس نتاعنا، لهنا نختاروا بلادنا اللي باش نحطوها تونس اكيد، لهنا نحطوا نمرو بورتابل نتاعنا، لهنا بريد ريزيدونس تونس، ولكن كم تعيشوا لبرا تحطوا لبرا، ولهنا بالطبيعه يا ام يا فام، اش للام واف كيما نعرفوا الناس الكل للفام. لهنا عندنا بارتي نجموا نعمروها نجموا ما نعمروهاش، تنقول لكم بعد علاش ما تنجموش تنجموا ما تعمروهاش من الاول. ان توكا لهنا عندنا التيب دو دوكيومون اللي هو باش نحطوا بطاقه تعريف نتاعنا، باسبور ولا حاجه اخرى، لهنا نمرو الدوكيومون نتاعنا، نمرو بطاقه تعريف، نمرو الباسبور، لهنا اسم مول الكونت اللي جينيرالمون باش يكون لهنا كيما النون دو تيليزاتور نتاعنا، ولهنا نوفو نيميرو دو كونت ولا نمرو الريب يتحط لهنا. بالنسبه لبطاقه تعريف اوبليغاتوار لازمنا نعمروها، نمروها اوبليغاتوار لازمنا نعمروها في الانسكريبسيون. تبقينا الزوز هذوما اللوطه اللي هما خاصين بالفلوس، كيفاش باش نجبدوا فلوسنا بعد نجموا ما نعمروهمش، طبعا نقول لكم كيفاش. ان توكا تكوشي لهنا جو كونفيرم اكسبتي لي كونديسيون جينيرال بونتو، لهنا جي لو انفورمي اي سورتو تقرا بيان سور كل شيء الموجود لهنا، دوموند دروا داكسي ا مي دوني بيرسونيل à l'adresse www.bontola6do.com ولا الفاليداسيون @commercial bontola6do.com. j'accepte de recevoir des informations de la part de Ubuntu la 6 do ولهنا زاد كيف نكوشيو لهنا وننزلوا انغيسترومون. وقت اللي ننزلوا انغيسترومون نجموا كيما قلنا تيتولار دو كونت اللي هو اسمك الريال، اسمك ولقبك، واللي هو النمرو نتاع الريب نتاعك والكونت نتاعك ما تحطهمش لهنا، جوست تنزل تعمر البارتي نتاعنا هذا الكل وتعمر البارتي هذيا وتعمر نمرو بطاقه تعريف ونمروك ولا نمرو باسبور ونمروها، وتنزل انغيسترومون اوتوماتيكمون باش يجيك الادريس الكونفيرماسيون تقول لك راهو امشي للايميل نتاعك ويمشي تصير الاكتيفاسيون نتاعك، تدخل الايميل تعمل فاليداسيون، تحل الايميل اللي قلنا لازم يكون اكتيف وتعمل فاليداسيون نتاعك، وهكا الكونت نتاعك اكتيف، الكونت لهنا ولا اكتيف وتنجم تلعب على روحك، اما ماهوش فيريفي. طبعا نفسروا لكم كيفاش تعمل فيريفيكاسيون تاع الكونت نتاعك. دونك كيما قلنا الناس الكل هنا انا موجود في البوت ميل نتاعي، الايميل اللي يجيكم هو الايميل هذايا كي تعملوا الانسكريبسيون من الاول، يقول لكم
بيانفيني سور بونتو لا 6 دو. درا شنو كيما شفنا لهنا الايميل يقول لك يعطيك البسودو اللي انت اخترته، ولهنا يقول لك فما اللين هذايا فاليداسيون دو لانسكريبسيون لازمك تكليكي عليها. اوكي تكليكي لهنا اوتوماتيكمون هو يعمل لك الكونفيرماسيون نتاعك. شو يقول لنا؟ يقول لك vous disposez de 30 jours à compter de ce jour pour valider votre compte. اوكي تعديتوا الديلي votre compte sera invalide. يعني لهنا باش نبداو واضحين، راكم 30 يوم ماذا بيك تفيريفي الكونت نتاعك. دونك لهنا نعاود ناكد لازمك تستعمل ايميل عندك لاكسي لي باش تبدا الامور واضحه. دونك تكليكي لهنا فاليداسيون دانسكريبسيون، لهنا الكونت نتاعك اكتيف، عفوا لان الكونت نتاعك اكتيف اموره واضحه، ما راهو مازال مش فاليد. كيف باش يولي فاليد الكونت؟ كيما راهو لهنا هذا الميل دو فاليداسيون اللي جاني، تبعث على الفاليداسيون @commercial.bontula6do.com validation @commercial.bontula6do.com. تبعث للكونت هذايا الادريس هذايا، تبعث له نسخه من بطاقه التعريف نتاعك مصوره بتليفون، تبدا واضحه مزيانه ليزيبل على الاخر، تبدا واضحه بالكدا بالكدا. تبعث نسخه من بطاقه التعريف نتاعك ريكتو فيرسو، وتبعث نسخه من ليدونتيتي كونت بانكير نتاعك ولا اكستري بانكير نتاعك فيه الريب نتاعك، تبدا واضحه مصوره بالتليفون مصوره باباري فوتو المفيد تصويرها واضحه. ليدونتيتي بانكير نتاعك فيها الريب، تبعثها فيها اسمك نمر بطاقه تعريفك ليدونتيتي بانكير، تبعثهم مع بعضهم لهنا بار ايميل الفاليداسيون @commercial.bontula6do.com. لوبيراسيون هذه ما تدومش 24 ساعه ماكسيموم، ويبعثوا لك الايميل هذا يولي فوتر كونت اي فيريفي. علاش نعملوا الشيء هذا؟ باش نجموا نخرجوا الفلوس، خاطر كونت اكتيف تلعب من غير حتى ما تخرج حتى فرنك لبرا، تلعب فلوس يجيوك فلوسك تدخل فلوس لكن ما تنجمش تخرج لبرا. باش يولي تنجم تخرج على الكونت بانكير نتاعك لازمك تعمل فيريفيكاسيون هذيا كيما لهنا على فاليداسيون @commercial.bontula6do.com. نذكر بيس ديدونتيتي نتاعك بطاقه تعريف ولا باسبور مصوره واضحه، ومعاها ليدونتيتي بانكير نتاعك اكستري بانكير ولا اكستري من الاكستري كونت نتاعك اللي يجيك للدار، يبدا مصور وواضح، تبدا الامور هكاكا واضحه. دونك لنا كيما شفنا في الكونت نتاعنا نجموا نلعبوا على رواحنا. في البارتي الفوقانيه لنا عندنا السولد، عندنا لنا الروتيرابل. اش معناتها؟ يجب يكون عندي سولد مليون لكن الروتيرابل راه 500,000 فقط، دونك ما نجم نخرج كان 500,000. هذا البونيس وهذا النيميرو دو كونت نتاعي اللي نشارجي بيه. باهي اللي لاحظنا لهنا توا في الكونت جديد كونه ولا عندنا الحق في الكود. كيفاش الكود؟ كيما نعرفوا الناس الكل، يعني نحط اوجوردي مثلا ندخل لهنا نختار في الفوت بار اكزومبل لوروبا ليغ. اوكي دونك نحطوا لهنا لوروبا ليغ، يبداو الماتشات، نحط الميلان كونتر ارسنال بار اكزومبل، نحط لاس بروسيا دورتموند سالزبورغ، لاس اتلتيكو مدريد لوكوموتيف موسكو بار اكزومبل، نحط اوفر 2.5. عندي 3 ماتش نتاعي لهنا امورهم واضحه وواضحين. قبلش كانت لازمك تلعب بالوقت، تحط الدينار، تحط 2000، تحط 10,000، تلعب بالوقت. توا تنجم انت تسجل لهنا باش نبداو واضحين. عندنا لي 3 ماتش نتاعنا بدينار يجيبوا 4330، يجيبوا 5446 بعد ما نحيو لي تاكس 25%، 4330. كان باش نفاليديو لهنا نحطوا باغيي، دونك التيكي فاليدي وتمشي على روحها ونلعبوا على روحنا. سينو كان احنا مازال نحبوا نرجعوا بعد نعمروا ونموديفيو الورقه قبل ما نفاليديوها، ننزلوا سوفي. اذا صبيناها لهنا سوفي فوالا هو الكود نتاعنا. دونك لهنا هزينا الكود كيما شفتوا الناس الكل بعد ما لعبنا وكذا خرجنا على رواحنا، فهمني. بعد نعاودوا نحبوا نرجعوا نلعبوا نفس الورقه. دونك لهنا طلعت لنا البارتي نتاعنا جديده، نحط الكود نتاعي اللي انا زيته قبيلي، تحط شارجي كيما نعرفوا الناس الكل، فوالا يخرج لنا الكود نجموا نكملوا نلعبوا عليه. نحطوا مارسي اتلتيكو بيلباو بار اكزومبل لاست، تزيد الورقه نتاعنا 7350. دونك لهنا نعدي باريي وتتعدى الورقه نتاعنا ونجموا نربحوا على رواحنا وان شاء الله مربوحه للناس الكل. هذا بالنسبه للكونت. دخلت الفلوس تلقاو فلوسنا ان شاء الله للناس، السولد نتاعنا تبدل روتيرابل لهنا تبدل. دونك لهنا عندنا البروفيل لهنا بالطبيعه البروفيل نتاعنا لي بارتي نتاعنا اللي تبدل فيه كيما شفنا الساعه ديجا ديزاين كله تبدل. لهنا عندنا لانفورماسيون جينيرال تبدلت كيما شفنا الناس الكل، الديزاين نتاعها بالطبيعه هذوما لانفورماسيون جينيرال حاطينهم احنا. الريزيدونس هذا اللي حاطيناها، الديتاي دو كونتاكت، البايد ريزيدونس هذا الكل اللي حاطيناه من قبل. لهنا كيما نشوفوا السولد نتاعنا، المونطون ريتيرابل بونus وغوتري ريزيرفي. لهنا عندنا الكونت نتاعنا، شونجمون دو مود باس، كيسيون سكريت انفورماسيون بانكير. لهنا عندنا ديبو كيفاش نصبوا لي كارت نتاعنا ونعملوا لي فوشي نتاعنا. دونك لهنا الروتري كيفاش نجبدوا شنو الفيرمون اللي صار. لهنا ليستوريك داكتيفيتي بالطبيعه الاوراق اللي لعبناهم المده الاخرى. دونك لهنا كان لاحظتوا لهنا موجوده لي انفورماسيون بانكير نتاعنا، البنك والريب واسمنا بالطبيعه. لهنا كيستيون سكريت لي ديتاي اللي عندنا، ولهنا كيف نبدلوا المود باس نتاعنا، شونج مود باس، تحط القديم تحط الجديد وتعاود كونفيرمي المود باس الجديد. هذوما لي ديتاي اللي تبدلوا في البروفيل
الديزاين تبدل تقريبا، اما برشا حاجات هما بيدهم كيما نعرفوهم بالقديم، سوف كو الديزاين تبدل ولات بحاجه مزيانه على الاخر كيما شفنا. وان شاء الله مازال السيت باش يتطور، واذا عندكم اي ملاحظه تنجموا تبعثوا لنا بالطبيعه واحنا نزيدوا نحسنوا ان شاء الله. تو الحاجه المهمه اللي باش نحكيو فيها واللي الناس الكل تتسائلوا عليها بالطبيعه وتقولوا كيفاش تصير الحكايه هذيا اللي هي بالطبيعه تخريج الفلوس. دونك قلنا لازم يكون الكونت فيريفي، تعمل على الفاليداسيون هذيا اللي صارت، فوتر كونت فيريفي على الفاليداسيون كوميرسيال بونتو لا 6 بالنسبه للكونت اكتيف راك ما تنجمش. دونك لهنا باش نخرجوا فلوسنا كيما راهو لهنا. دونك كيما نشوفوا الناس الكل الغوتخي يصير بزوز انواع، يا اما فوشي يا اما فيرمون بونكير. الفيرمون بونكير كيما راهو الناس الكل يقعد انتر 1 ا 3 جور اوفرابل بالطبيعه سويفون ترانزاكسيون بونكير كيفاش باش تصير. دونك لهنا نحطوا المونطون، اقل حاجه لازم يكون 10000. دونك نحطوا المونطون تاعنا، نحطوا اي مونطون نحبوا عليه مثلا 100000، ولهنا نحطوا اسم البنكه، ولا هي بيجيك اوتوماتيك كان انت تبدا عامل الايدونتيتي نتاعك، اسم صاحب الكونت، وتحط لنا الريب اوتوماتيكمون، لان تحط المود باس نتاعك وتعمل غوتخي في ظرف 3 ايام ماكسيموم فلوسك تكون في الكونت نتاعك. هذا كيفاش تخرج فلوسك. دونك مضمونه وواضحه ما فيها حتى قلق، في الكونت بانكير نتاعك تلقى فلوسك. دونك نصيحه للناس الكل اللي تسمع فيا واللي تفرج في الفيديو هذايا، اعملوا الفاليداسيون الفيريفيكاسيون. كان كونت موش فيريفي راكم ما تنجموش تخرجوا الفلوس. كونت اكتيف راك تلعب على روحك، يمشي في بالك تنجم تخرج فلوسك لكن راهو ما تنجمش. دونك الناس الكل تعمل فيريفيكاسيون validation à commercialbontola6do.com. نسخة من بطاقة تعريف واضحة ولا باسبور، ونسخة من الاكستري بونكير يبدا الريب فيها واضح واسمك واضح ونمر بطاقة تعريفك فيها واضح، وان شاء الله مربوحة للناس الكل. باهي دونك كيما شفنا سيت جديد، ديزاين جديد، ان شاء الله يكون السيت عجبكم. وديما قلت كيما قلت خليوا لي كومنتير نتاعكم تبعثوا لنا على اي ملاحظات عندكم. الحاجة المهمة اللي نجموا نقولوها ونأكدوا عليها اللي مع بونتولا 6 دو اضمن تلعب مرتاح، تلعب بالدينار التونسي، فلوسك تاخذهم، فلوسك مضمونين، حقك تاخذه وتلعب بالكونت نتاعك وانت مرتاح. هذه الحاجه بينيفيك وما تلقاهاش في بلايص اخرين. سينو ان شاء الله مربوحه للناس الكل، وان شاء الله كل ما فما حاجه جديده نمدوكم بها، نعطيكم فيديو يفسر لكم الربح نتاعنا، وان شاء الله مربوحه للناس الكل. ان شاء الله يكون الفيديو نتاعنا فسر لكم لي ديتاي الموجودين الكل لهنا.